مرحبا برج الميزان حبايبي. برج الميزان أغلب اللي بتعرف عليهم بتكون صفاتهم كتير حلوة، واللي هم بس دبلوماسيين شوي، اللي هم برج الميزان عارفين بالضبط إيش المطلوب منهم، إيش لازم يعملوا، دائما بالوقت المناسب والمكان المناسب. فيهم جاذبية مش طبيعية، إن كان يعني ما بعرف جنسيا أو بالمظهر، هم جذابين جدا. ولما تيجي تتعرف عليهم بتلاقيهم عن جد إنه كمان مش فاضيين من جوا، يعني مش من الناس اللي بس جذابين من برا وتقرب منهم تلاقي إنه فاضي ولا إشي. لا، برج الميزان من أعظم الأبراج، مع إنه أصدقائي مش كتار من هذا البرج، لكن برج الميزان كتير الورق حلو. برج الميزان حبايبي، بالفترة الماضية كان عندك في الشغل، خلينا نحكي أول شيء عن العمل، الشغل، مع إنه برج الميزان بيهتم بالعاطفة والشغل في نفس المقدار وبالصحة، يعني هم عندهم توازن. اسمه الميزان، بيحب التوازن في كل شيء، ما بيحب إنه يكون ناجح مثلا في العاطفة وفاشل في العمل، أو إنه هاي أقل من هاي. دائما بيحاولوا إنهم يوصلوا لدرجة يكونوا راضيين عن حالهم من جميع النواحي، عمليا وعاطفيا وصحيا. كمان من الناس اللي بتهتم في أكلها وشربها وبشربوا مية كتير منيح. هم برج الميزان بيحبوا دائما بيطلوا بهاي الكاريزما، هم charismatic كتير، برج الميزان. وهاي الصفات اللي أنا عم بحكي عنها رح تلعب دور كبير بالأشهر الجاي. برج الميزان عانيت كتير كتير من ظلم في الشهر الأول والشهر الثاني، بلش يخف بالشهر الثالث، ورجع الشهر الرابع، نيسان رجع للظهور. لكن أنا ببشرك إنه هذا الأمر رح ينقطع تماما ويتوقف تماما من حياتك العملية. الأشخاص اللي كانوا ضدك رح تنتصر عليهم عمليا وعلى الملأ. يعني رح يستحوا من حالهم إنهم كيف كانوا يدبروا لك الأمور ويحكوا عليك من وراك ويعملوا كذا وكذا وكذا، بس عشان أنت سمعتك تخرب في الشغل. حيكون في نصر كبير لإلك من بعد شهرين من هلا. ما بقول إنه الشهر 6 و7 مش okay، لا بالعكس رح تكون، بس رح تكون يعني إنه التحسن تدريجي. متى رح تحس تماما بالنجاح الباهر والانتصار على هدول الأعداء؟ في شهر 8 أظن، حتحس خلاص إنه كل شيء انفضح، الأسرار، الأمور اللي كانت ضدك، الحكي اللي كان ينحكى عليك كله انكشف إنه كذب، والناس رح تتعاطف معك كتير في هاي الفترة. بس ما تكون مستعجل الأمور، هذا بده شوي تروي، لأنه عم بيجي بالتدريج. فبوصيكم برج الميزان تضلكم بهذا القلب الكبير اللي بيوسع الكل، بتصبروا شوي، لأنه حيكون في عندكم سعادة كبيرة ونصر، مش بس بالشغل، كمان بالعاطفة والصحة. بطمنكم من ناحية الصحة، بس بدكم شوي تنتبهوا لموضوع ايش بيسموه، يعني الظهر، انه ظهركم يمكن يوجعكم، ما بعرف من كرسي الشغل، من كتر الشغل اللي بيكون عليكم. وعلى فكرة حيكون في ضغط شغل كبير بشهر 6، لكن النتائج حتشوفها بعد هيك، حتنبهر من النتائج وحتحس انه تعبك في الشغل ما راح سدى. من ناحية العاطفة المتزوجين، في كانت مشاكل حتستمر. هاي أنا آسفة أنه بقول أنه حتستمر شوي هاي المشاكل، أسبوع أسبوعين، لكن بعد هيك الطرف الآخر رح يوعى على حاله، رح يقول شو أنا شو عم بعمل، يعني أنه حأضيع برج الميزان من إيدي، يعني حيعمل كل شيء لحتى يرجع هاي العلاقة الحلوة اللي كانت بيناتكم. هذا بالنسبة للمتزوجين. بالنسبة للعزاب حبايبي، العزاب في خطبة، في ارتباط مبين عندي في الأوراق، في سعادة كبيرة، في زواج، في زفة، في ما بعرف زغريد، هيك إشي، بموافقة الأهل طبعا. الشخص اللي حتتعرفوا عليه ما كنتوا تعرفوه من قبل، هو شخص حكيم كتير وشفاف مثلكم، شخص جذاب كتير، لبسه أنيق جدا، جميل من الخارج ومن الداخل. ما بدي أقولكم إنه يعني 100% هو صافي أو قلبه صافي. هو أول ما حيتعرف عليكم حيحاول إنه يعني مجرد صداقة وكذا وأطلع وأنزل، بس حيلاقيكم هو وأنتوا الشخص المناسب اللي هو عم بدور عليه لفترة طويلة. لذلك يعني بدي الحلوان يا برج الميزان، أنا بدي حلوان، ما إلي علاقة، لأنه في زواج. على فكرة برج الميزان من الناس اللي بيحبوا يعني بعد الزواج يكون في عيلة كبيرة، يكون في أولاد، ولدين، 3، 4، ما بعرف، بيكون في عيلة ويكون لما هم بيحبوا هاي الأجواء كتير كتير، ما بيحبوا يكونوا وحيدين أبدا. واللي كان معذبهم بالفترة الماضية إنه كانوا شبه وحيدين، مش وحيدين، كان في معك شخص أو 2 في الشغل، لكن اللي زاد الطين بلة الفترة الماضية إنه كان في عندك كمان يعني بالنسبة للعاطفة، بالنسبة للشغل، التنين يعني هي حتى الكروت فوق بعض، التنين كانوا مش okay بالنسبة إلك. وعلى فكرة أنت كنت شاكك في الشريك، شكك على فكرة مش مزبوط، هو مجرد كان في فتور بالعلاقة، لكن ما كان جرح أبدا. هذا أنت بتهيأ لك، لأنه مبين عندي بالآخر أنه في سعادة كبيرة، في شخص حلو حيظهر في حياتك، شخص نظيف كتير من جوا، مناسب لإلك، رزين، خلينا نقول برزانة برج الميزان. بس بدي إياك يا برج الميزان تتفائل شوي وما تستعجل الأمور. أنا بعرف إنك صبور كتير على يعني نجاحاتك، أنت من الناس اللي يعني بيطبخوا الطبخة وبيطولوا يعني بالطبخة علشان بالأخير تكون النتيجة كتير حلوة. وبحب هاي الصفة طبعا في برج الميزان، إنه من الناس هم اللي بيشتغلوا كتير على هدفهم، ما همهم شهر شهرين 3 يشتغلوا على هدفهم، بس حاطين في بالهم يعني هم عندهم يقين إنه هذا الإشي حينجح. وفعلا بال3 أشهر الجايين أو ال4 أشهر خلينا نحكي، حيكون في انتصار كبير، حيكون في وفرة مالية كبيرة. الآن المادة ما يعني مش تمام، لكن أحسن من الأشهر الماضية. المادة عم تتحسن. الحب قلنا إنه بالنسبة للمتزوجين كان في شوية مشاكل، والحمد لله الأمور من حسن لأحسن. يعني الطرف الثاني ما كان يخون، حتى لو كان يحكي مع حدا فهو كان بس من نوع ما بعرف إنه غلطة، هم حاسين حالهم غلطانين. بالنسبة للعزاب في سعادة كبيرة كمان، وفي تجمهر للأهل والحبايب والأصحاب. فهو وكمان برج الميزان من الناس اللي بنشروا الفرحة، يعني ما بيحبوا يكونوا هم مبسوطين لحالهم. لما أنا أكون مبسوط لا، لازم كل اللي حوالي يكونوا مبسوطين، ولازم إذا أنا كان معي فلوس لازم كل اللي حوالي كمان يصير معاهم فلوس وأساعدهم. فهذا إشي كتير حلو بالميزان. ليش؟ لأنه شخصيته مبنية على التوازن والتكافؤ، بحب الأمور دائما تروح بمجراها الصحيح. هو إنسان مستقيم، وأنا كتير ببارك لك على الفترة الجاي اللي كتير حلوة، وجود لك لبرج الميزان.